قصيدة البحر يكبرنا جميعا، شعر علاء نعيم الغول. سنكون يوما ما معا، سنكون، قالت الحكاية والحياة، وقالها وجهي أمامك سائلا عينيك أين بداية الفرح الذي سنكون فيه كما اتفقنا، هاربين كما وعدنا الفلة. فابتسمي معي عل النهار يصير أطول، والكلام يعود أوضح من مرايا لا تجاملنا. معا سنكون يوما ما كما قالته لي عيناك قبل الليل، فاختار المكان لنا قريبا كالفراشة أو بعيدا كالشفاه وقبلة قد أجلتها الشمس في أيلولة. ذاك الهارب الآتي بلا غيم، أنا لا شيء يفزعني سوى هذا الفراغ، فمر بي يا طير واحملني إليها، وانس أني مرة أفشيت سرك للهواء وقلت هذا البحر يكبرنا جميعا. واحمني من هبة الريح الخفيفة، لست تعرف كم لها في القلب من حب تجف بناره هذه الجداول. زفرة مني حذاري أن تمس الريح ثانية فنهلك فوق هذا الموج. احملني إليها أيها الطير العنيد، وقف على شجر يظلل بيتها عامين.